هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو هذه الجملة مرة ثانية يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. سبحان الله. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. سبحان الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. تبارك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله. ما شاء الله. لو أنزلنا
خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله ما شاء الله. هو الله ثانية يا شيخ. اللهم زد فضيلة. مرة أزيد شيء غريب فرنا. ما شاء الله غريسة. هو الله الذي لا هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا ما شاء الله بارك الله. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز ما شاء الله. هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله سبحان الله. والله الخالق البارئ
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. ما شاء الله ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله